إذا مشاهدينا نتابع في هذه الصور الأجواء الاحتفالية في داريا في ريف دمشق. هذا أثر التفجير الذي وقع اليوم في مركز الأمن القومي والذي راح ضحيته وزير الدفاع وأيضا آصف شوكت نائب وزير الدفاع نائب رئيس الأركان وصهر الرئيس السوري بشار الأسد، إضافة إلى شخصيات أخرى على مستوى رفيع، شخصيات أمنية على مستوى رفيع. اليوم أيضا تأكد مقتلها في هذا التفجير. وأعود إليك عامر من جديد. عامر، قبل قليل كنا نحلل فرضيات وقوع هذا التفجير وكيف وقع. أريد أن أسألك إذا كان هناك معلومات جديدة تخص كيفية وحيثيات هذا التفجير في مركز الأمن القومي. يعني ما يعرفه الجميع وما يمكن التثبت منه هو فعلا وقوع انفجار، ولكن حتى هذه النقطة كان بعض سكان المنطقة لم يتمكنوا من إثباتها. أنا أوافق التحليلات التي طرحها الأستاذ حكم على قناتكم، بأغلبها هذه التحليلات يعني منطقية جدا. يجب علينا أن لا نركز على من قام بالعملية وعلى فيما كانت حقا صحيحة أم لا، فنحن نعلم صعوبة تنفيذ مثل هذا العمل. علينا أن نركز نحن كثوار على نقاط مهمة جدا، هي أن هذا الموضوع يعني سواء كان قد حصل فعلا لبعض أو كل هؤلاء القادة الأمنيين والوزراء، هو الآن معترف فيه النظام السوري، وهو بإمكاننا أن نستفيد منه في الحرب النفسية على أعضاء النظام. رأينا عدد الانشقاقات الضئيلة التي بدأت خلال ساعات بعد بث هذا الخبر، وعلينا أن نستثمر في هذه النقطة بشكل كبير. ما يهمنا الآن هو حفظ الدم السوري، وبالتالي فإن أي انشقاق هذا هو أهم نقطة يمكننا أن نستثمر بها. انشقاقات يعني تقليل جدا من الدماء، يعني لا يهمنا يعني بالنهاية نحن هدفنا النظام. هؤلاء بالنهاية يقوم النظام باستبدالهم بسهولة حتى ولو كانوا من طيب عامر، بحسب المعلومات المتوفرة لديك، ما حجم الانشقاقات حتى الآن منذ أن أعلن هذا التفجير ومنذ أن وقع حتى اللحظة؟ يعني هناك انشقاقات تم تنقلها عبر الناشطين في منطقة الميدان، وهناك انشقاقات في العسالي وداريا. هناك تقارير عن انشقاقات أكثر من 30 عنصر من الجيش، لا نعلم بالضبط العدد الحقيقي والرتب التي كانت فيه. أما أغلب الانشقاقات التي تواردت فهي لضباط كبار يعني بمستوى عقيد أو عميد في معارض النعمان مع العناصر الذين يتبعون لهم. أيضا هذه الانشقاقات نحاول الآن الحصول على تسجيلات كما هي العادة من المنشقين الذين يقولون أننا انشققنا للأسباب التالية، ويصفون رتبهم وارقامهم العسكريه واسباب انشقاقهم. هذا هو المهم لنا الان. علينا الان ان نركز على اولوياتنا، لا نركز على ان نفرح بهذا النصر سواء كنا متاكدين منه ام لا، فما زال لدينا الكثير من العمل. هذا ما ادعو اليه كل احرار سوريا. علينا ان نركز الان على الخطوه التي تلي هذا سواء كان سنناقش الخطوات التي تلي والمرحله المقبله. ابقى معي عامر. اتحول الى ديما الشامي وهي عضو الهيئة العامة للثورة السورية. أهلا بك ديما. ضعينا في صورة التطورات الميدانية إن كانت في سبينة